السلام عليكم اخواني اخواتي. سمحوا لي على هذه الغيبه الطويله، ولكن راني جيت وجبت لكم واحد التحليه اللي كتجي رائعه. راه ما يمكنش واحد المذاق رائع كريمي. يعني واحد التحليه سهله كتوجد دغيا دغيا، ما كتقبضش الوقت، وفي نفس الوقت رقيه في المنظر ديالها، وايضا لذيذه بزاف. صراحه تمنيت انكم تجربوها، ومن تجربوها ردوا عليا. اول حاجه ناخذ واحد الكاسرونه نوضع فيها اطرو ديال الحليب، يعني بارد. يعني اطرو ديال الحليب راه غادي تجي هي هذيك القوام، يعني السمك ديالها غادي يجي هو هذاك. غادي ندير 4 ديال المعالق كبار ديال بودره كريم باتيسير. يعني من الاحسن ديروا بودره كريم باتيسير الناشا، المذاق ديالها ماشي زوين بزاف، يعني باسله شويه. غادي ندير واحد الفلان بالنكهه ديال الفاني هذاك العادي ديال الشينوا، وندير 5 ديال المعالق ديال السكر. يعني السكر غديروا يعني الكميه اللي بغيتو على حساب الحلاوه اللي نتوما كتفضلوا. وغادي ندير الفاني، يعني 2 ساشيات ديال الفاني. وغادي نخلط هاد المكونات. قبل ما نخلطهم غادي نضيف واحد الاضافه هي اللي غتخلي هاد الكريمه تجي كريميه وتجي لذيذه بزاف. يعني معلقه ونص ديال بودره الحليب، يعني بودره ديال نيدو. غادي نخلط داك المكونات كاملين على البارد، وعاد من بعد نوضعهم على النار مع التحريك حتى كيعقد. من بعد كنزولو من النار، يعني خارج النار، كنوضع واحد، كندير واحد الطانون النكهه اللي بغيتو. انا عندي هذا يعني بدون سكر. الا عندكم شي نكهه كتفضلوها ديروها ديال دانون. صافي كنمزج داك دانون ولا داك الياغورت مزيان حتى كينسجم، كيولي الخليط هكا يعني يعني شويه خفيف، ما يكونش ثقيل. ما تكثروش المايزينا ولا بودره الكريم باتيسير باش ما يجيكمش عاقد. شوفوا هذا المول اول مره غادي نستعملو، عجبني بزاف. خديته ب 60 درهم، زوين يعني فيه واحد الزواقه زوينه على شكل ورده. غادي نغسلو مزيان وغادي نشفو، غادي ندهنو بواحد شويه ديال الزيت، شويه بكلينكس. غادي نوضع يعني نصف الكميه، ماشي نصف، يعني اكثر من نصف الكميه ديال الخليط ديال الكريمه. وغادي نوضع هنايا اختياري، ممكن ديروا اي نوع ديال البسكويت كتفضلوا. ممكن ديروا بسكويت ديال كوك، ولا بسكويت ديال هنريس، ولا اوريو، ولا اللي بغيتو. يعني هاد المرحله هذه ديروا اللي يعجبكم. انا هاد الباكيه كاين عندي ديال لوتوس درتها. سواء غنوضعها بهذا الشكل هذا، نغطي هذاك الكريمه من الفوق بهذا الشكل كما شفتوا. يعني هاد التحليه ولا هاد الديسير راه ساهل بزاف بزاف، وكيجي لذيذ، والمنظر ديالو كيجي غزال. غادي ندير واحد الاضافه حتى هي اختياريه، غندير واحد شويه ديال الاملو ديال اللوز، غير باش تجيني ديك النكهه زوينه شويه، تنبنن شويه التحليه. يعني نوضع غير شويه من كل بلاصه، نوضع واحد شويه وصافي كما شفتوا. يعني اختياري، ممكن ديروا هاد المرحله ولا لا، ولا بلاش كاع. يعني الا كان موجود ديروه، ما كانش موجود بلاش. غير هو كيعطي واحد المذاق زوين، يعني واحد المذاق هكا تتكون التحليه غنيه شويه. صافي كنخلط الكميه اللي تبقات لي ديال الكريمه وكنوضعها كامل الفوق. يعني كنغطي داك البسكوي كامل، وهذاك املو اللي درت ضروري نغطيه باش يجيني داك البسكوي رطب، ما تيجينيش قاصح. يعني ديك الكريمه راه هي اللي غترطب ليا هذاك البسكوي. يعني غادي تخليه الكريمه مع هي سخونه، هي اللي غترطب لي هذاك البسكوي. غادي نوضع هذا القالب، غنوضعو في الثلاجه. يعني نتوما خليوها 4 سوايع الفوق. انا ما خليتهاش 4 سوايع، خليتها 2 ديال السوايع لانني مزروبه. قلت نكمل عليا التصوير لان لهذا يعني انا زولتها مده 2 ديال السوايع. نتوما خليوها تبرد مزيان. ديك الكميه ديال الحليب اللي تبقات ليا غادي نرشها، نديرها فشي صفايه، وغادي نرشها هكايا على هذيك على هذاك الحلوه ديالي. وكتشوفوا هذا الورقه ديال الذهب، يعني عندكم حسابكم راه غالي ولا شي حاجه، ولا ما غاليش. هذيك البواطه 5 دراهم، يعني راه دير لكم شحال. يعني راه ديك البواطه كتبقى عندي شحال مده، يعني تزين وصافي. حتى هي اختياريه. يعني كتجي التحليه بهذا الشكل هذا كما شفتوا، يعني ساهله بزاف كما شفتوا. يعني ما كتطلبش الوقت بزاف. وممكن ديروا اي نوع ديال البسكويت كتبغيو.
راه واحد المذاق غزال غزال بزاف بزاف. انا راه ما عطيتهاش حقها باش تبقى في الثلاجه مده طويله باش تبرد. يعني انا ساعتين راني حيدتها، يعني الساعه الاولى دخلتها للمجمد وعاوتاني هبطتها لتحت الثلاجه حتى بردات مزيان. يعني ديك ساعه صافي وانا نزوله. يعني نتوما خليوها في الثلاجه تاخذ راحتها بشويه بشويه حتى كتبرد على خاطرها. يعني البسكويت كما شفتوا كيجي رطب. نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، تشتركوا مع الاصدقاء والاحباب، والى وصفه قادمه ان شاء الله. وشكرا لكم على المتابعه والى اللقاء.